غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. صلاة الله وسلامه على سيد المرسلين، أما بعد. إخواني، أقدم أمامكم في هذا المجلس المبارك أحاسيسي حول الحضارة الإسلامية والحضارة المادية. أيها المسلمون، في الدين إن الحضارتين تتصارعان وتتضاربان على المستوى العالمي، وهما الحضارة الإسلامية والحضارة الغربية، حضارتان تختلفان، إنهما تتضادان كل التضاد، إنهما تتغايران كل التغاير، إنهما مختلفتان في الروح والغرض والمنهاج والأساس، لا علاقة بينهما وشتان بينهما. هذه الغربية ظلمات فوق ظلمات، وتلك نور على نور. أيها الأحباب، إن الحضارة الغربية أساسها على المادية، إنها تخلو عن الروحانية، إنها تخلو عن الرسل العالية الإنسانية، تخلو عن الفضائل والقيم البشرية، تخلو عن المحافل الفائقة، إنها تهذب الظاهر وتسقط الباطن، إنها تزخرف الحياة الجماعية وتخرب